صباح الخير عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الصحة ان شاء الله. المهم انا توحشتكم، انا رجعت معكم اليوتيوب من بعد سنتين ديال السفر ديال الغربة. المهم انا جيت دابا غادي نرجع معكم اليوتيوب ان شاء الله، نشارك معكم اي حاجة ان شاء الله. توحشتكم بزاف ونتمنى تدعموا هذه القناة باش نكملوا الشروط ديال اليوتيوب ان شاء الله بحول الله. دابا عندنا واحد الاكلة ديال الكرعين ديال الخروف. المهم انا وجدت كلشي، غادي نخلي ريم هي اللي غادي تكمل ان شاء الله معكم، وانا عندي الخبز غادي نطلع نطيب الخبز ديالي. يلا نخليكم نتلاقاو من بعد ان شاء الله. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. مهم كما قالت لكم عمتي، الاكلة ديال اليوم هما الكرعين ديال الحولي بالحمص. هاد الاكلة انا ما عزيزش عليا، ولكن بزاف ديال الناس عزيزه عليهم وكياكلوها بزاف. المهم نخليكم مع المكونات. عندنا الكرعين ديال الحولي، طبعا عندنا الحمص اللي كيكون فاسك قبل بليلة، من الاحسن تفسكوه. وعندنا البصله، بصله وحده مقطعه. وبالنسبة للزبيب كنخليوه حتى كتبقى 10 دقائق، حيت الاكلة كديروا عليها ساعة وموراها كتبقى 10 دقائق عاد كتزيدوا عليها الزبيب، حيت الزبيب كيطيب دغيا، يعني ما محتاج الطياب بزاف. عندنا معلقه كبيرة ديال التحميره اللي هي بابريكا، بالنسبة اللي ما كيفهموش الناس الدارجة المغربية. من بعد عندنا معلقه كبيرة ديال الكمون، ومعلقة صغيرة ديال الفلفل الاسود اللي هو الابزار، معلقه كبيرة ديال الخل، والملحه كتبقى على حساب الرغبة ديال كل شخص. كاين اللي كيبغي الملوحه، كاين اللي ما كيبغيش الملوحه، الناس كاينين الناس مرض، يعني كل واحد يدير الملحة على قد قياسه. عندنا 4 ديال الفصوص ديال الثومه بحال هادو اللي غنوريكم دابا، 4 منهم، وكاس نصف كاس ديال الزيت، حنا كنحسبوا بالعنبه، نصف كاس ديال زيت الزيتون. صافي كنضيفوا هادشي كامل وكنخليوه على العافية لمدة ساعة، وفاش كتبقى ديك 10 دقائق الاخرى كنزيدوا عليه الزبيب. فاش كتضيفوا هادشي كامل كتخليوه فوق العافية باش يتشحر شوية ديك البصله، المهم يتشحر مع الزيت، ومورا عاد كتزيدوا عليه الماء. المهم كما قلت لكم حنا من مورا ما تشحر ليا داكشي شوية مع البصله والزيت وداكشي كنزيدوا عليه الماء اللي كيكون دافي. هنا من مورا ما طاب داكشي ساعة وبقات 10 دقائق، زدت عليه قزبر حبوب كنت نسيتو، وقبطه ديال القزبر معقود حتى هو نسيتو، وزدت عليه الزبيب كما قلت لكم. وصافي كتخليوه هذيك 10 دقائق اللي بقى وصافي، وكيكون داكشي كامل طاب كما شفتوا دابا معايا. داكشي طاب وحطيته وغادي نمشيو نتغداو به. مهم انا ما كناكلهوش، ولكن على حسب ماكلتهم وارائهم مورا ما كلاو داكشي جا بنين غزال فن، وصافي الله يعطيني الصحة. وصافي هذا ما كنتمنى يكون الفيديو عجبكم، وتهلاو في راسكم وتهلاو في الناس اللي عزاز عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.